لا الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد موالا. ولا وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله. وتسهر نجوم الليل تفرح معنا، والليل يسعد والسهر يناله، والليل يسعد والسهر يناله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله. ولا وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله. والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله. واللي حضر في حفلنا يذكرنا، صورة وفا ما تنمحي من باله، صورة وفا ما تنمحي من باله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله. ولا وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. يا مرحبا ترحيبتين، يسمع صداها من حضار. أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة، تفضلوا والعود الأزرق للنشامة مستمر، والدالها اللي من عوايدنا تساقم هيا له. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. أسرجت لي شقرة عريبة ساس من فرع الشقر، وردتها لحياض مجده للكرم والمنزلة. لعيونكم يا للمكارم والمواقف الظفر، يا لابت فيها افتخر والرجل يعرف منها لا. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. يا مرحبا ترحيبة يسمع صداها من حضر، أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة. تفضلوا والعود الأزرق للنشامة مستمر، والدلها اللي من عوايدنا تساق مهيالة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. والواجب اللي نفعله لضيوفنا طيب وقدر، ما ناسف فيها مقادير الرجال مكملة. والله يا جمعة وجه الخير مر بالعمر، من طيب. بها تسوى الليالي اللي مضت والمقبلة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. مرحبا واهلا مرحبا واهلا بكم ازكى سلام. مرحبا واهلا لكم ازكى سلام، وهذا بالابيات نادت يا هلا. مرحبا والشوق يتبعه الغرام، على راكم اعتقد قلبي سلام، على راكم اعتقد قلبي سلام. يا هلا بوجودكم فح الكلام، طيب عود فايح بين الملا. عسى الايام في حال التمام، وعسى الايام في حب وغلا، وعسى الايام في حب وغلا. المحبة والوفاء والاحترام للجميع اللي حضر حب ولا. يا هلا والفن هلا بكل الكرام، هذا بالابيات نكتب يا هلا، هذا بالابيات نكتب يا هلا، هذا بالابيات نكتب يا هلا، هذا بالابيات نكتب يا هلا. يا مرحبا باللي لفونا مباركين مشاركين، يا مرحبا باللي لفونا مباركين مشاركين. أنا أشهد أنهم شرفونا وأكرمونا بالحضور. يا مرحبا ترحيبة انتو في مقام الحاضرين، أنا أشهد أن حضورهم للحفل زاد النور نور. بالمسك والعنبر وعطر الورد وريح الياسمين، مستقبلين ضيوفنا والعود الأزرق في البخور. ولا نعات من ظروفه تمنعه يا الطيبين، من عين الفرصة هلا من غاب عنا فمعذور. الليل فرحتنا بجيتكم تراها فرحتين، يلي غلاكم حافظين في القلوب وفي الصدور. أفراحنا ما تكتمل إلا بكم يا الغانمين، بقدومكم يا ضيوفنا لأفراحنا زاد السرور. بقدومكم يا ضيوفنا لأفراحنا زاد السرور. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بسعد موانا. ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله. وتسهر نجوم الليل تفرح معنا، والليل يسعد والسهر يناله، والليل يسعد والسهر يناله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بسعد مواله. ولن وسهلا بالذي شرفنا، والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله. والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله. واللي حضر في حفلنا يذكرنا، صورة وفا ما تنمحي من باله، صورة وفا ما تنمحي من باله. أحلى الليالي بالهنا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله. وأهلا وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. يا مرحبا ترحيبتين يسمع صداها من حضار، أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة، تفضلوا والعود الأزرق للنشامة مستمر، والدالها اللي من عوايدنا تساقم هياله. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محمله. أسرجت لي شقرة عريبة ساس من فرع الشقر، وردتها لحياض مجده للكرم والمنزلة. لعيونكم يا للمكارم والمواقف الظفر، يا لابت فيها افتخر والرجل يعرف منها لا. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. يا مرحبا ترحيبة يسمع صداها من حاضر، أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة. تفضلوا والعود الأزرق للنشامة مستمر، والدلها اللي من عوايدنا تساق مهيالة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. والواجب اللي نفعله لضيوفنا طيب وقدر، ما ناسف فيها مقادير الرجال مكملة. والله يا جمعة وجه الخير مر بالعمر، من طيبها تسوى الليالي اللي مضت والمقبلة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. مرحبا واهلا مرحبا واهلا أزكى سلام. مرحبا واهلا لكم أزكى سلام، وهذا بالأبيات نادت يا هلا. مرحبا والشوق يتبعه الغرام، على راكم ما تجد قلبي سلام، على راكم ما تجد قلبي سلام. يا هلا بوجودكم فح الكلام، طيب عود فايح بالملا. وعسى الأيام في حال التمام، وعسى الأيام في حب وغلا، وعسى الأيام في حب وغلا، المحبة والوفاء والاحترام، للجميع اللي حضر حب ولا. يا هلا والفن هلا بكل الكرام، بعد بالابيات نكتب يا هلا، بعد بالابيات نكتب يا هلا، بعد بالابيات نكتب يا هلا، بعد بالابيات نكتب يا هلا. يا مرحبا باللي لفونا مباركين مشاركين، يا مرحبا باللي لفونا مباركين مشاركين، أنا أشهد أنهم شرفونا وأكرمونا بالحضور. يا مرحبا ترحيبة انتو في مقام الحاضرين، أنا أشهد أن حضورهم للحفل زاد النور نور، بالمسك والعنبر وعطر الورد وريح الياسمين، مستقبلين ضيوفنا والعود الأزرق في البخور، ولا نعات من ظروفه تمنعه يا الطيبين، من عين الفرصة هلا من غاب عنا فمعذور، الليل فرحتنا بجيتكم تراها فرحتين، يلي غلاكم حافظين في القلوب وفي الصدور، أفراحنا ما تكتمل إلا بكم يا الغانمين، بقدومكم يا ضيوفنا لأفراحنا زاد السرور، بقدومكم يا ضيوفنا لأفراحنا زاد السرور. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد موالا، ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله، ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله، وتسهر نجوم الليل تفرح معنا، والليل يسعد والسهر يناله، والليل يسعد والسهر يناله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله، ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله، والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله، واللي حضر في حفلنا يذكرنا، صورة وفا ما تنمحي من باله، صورة وفا ما تنمحي من باله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله، ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. يا مرحبا ترحيبتين، يسمع صداها من حضار. أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة، تفضلوا والعود الأزرق للنشامة مستمر، والدالها اللي من عوايدنا تساق مهيله. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محمله. أسرجت لي شقرة عريبة ساس من فرع الشقر، وردتها لحياض مجده للكرم والمنزلة. لعيونكم يا للمكارم والمواقف الظفر، يا لابت فيها افتخر والرجل يعرف من هلا. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محمله. يا مرحبا ترحيبة يسمع صداها من حضر، أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة. تفضلوا والعود الأزرق للنشامة مستمر، والدلها اللي من عوايدنا تساق مهيلة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. والواجب اللي نفعله لضيوفنا طيب وقدر، ما ناسف فيها مقادير الرجال مكملة. والله يا جمعة وجه الخير مر بالعمر، من طيبها تسوى الليالي اللي مضت والمقبلة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. مرحبا واهلا مرحبا واهلا مرحبا وسلام سلام. مرحبا واهلا لكم ازكى سلام، وهذا بالابيات نادت يا هلا. مرحبا والشوق يتبعه الغرام، على راكم اعتقد قلبي سلام، على راكم اعتقد قلبي سلام. يا هلا بوجودكم فح الكلام، طيب عود فايح بالملا، عسى الايام في حال التمام، وعسى الايام في حب وغلا، وعسى الايام في حب وغلا. المحبة والوفا والاحترام للجميع اللي حضر حب ولا. يا هلا والفن هلا بكل الكرام، هذا بالابيات نكتب يا هلا، هذا بالابيات نكتب يا هلا، هذا بالابيات نكتب يا هلا، هذا بالابيات نكتب يا هلا. يا مرحبا باللي لفونا مباركين مشاركين، يا مرحبا باللي لفونا مباركين مشاركين، أنا أشهد أنهم شرفونا وأكرمونا بالحضور. يا مرحبا ترحيبة تو في مقام الحضور. حضورهم للحفل زاد النور نور، بالمسك والعنبر وعطر الورد وريح الياسمين، مستقبلين ضيوفنا والعود الأزرق في البخور، ولا نعات من ظروفه تمنعه يا الطيبين، من عين الفرصة هلا من غاب عنا فمعذور، الليل فرحتنا بجيتكم تراها فرحتين، يلي غلاكم حافظين في القلوب وفي الصدور، أفراحنا ما تكتمل إلا بكم يا الغانمين، بقدومكم يا ضيوفنا لأفراحنا زاد السرور، بقدومكم يا ضيوفنا لأفراحنا زاد السرور. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد موانا، ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله، ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله، وتسهر نجوم الليل تفرح معنا، والليل يسعد والسهر يناله، والليل يسعد والسهر يناله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله، ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله، والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله، واللي حضر في حفلنا يذكرنا، صورة وفا ما تنمحي من باله، صورة وفا ما تنمحي من باله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله، ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. يا مرحبا ترحيبتين، يسمع صداها من حضار، أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة، تفضلوا والعود الأزرق للنشامة مستمر، والدالها اللي من عوايدنا تساقمها يا له. الليلة ما ينفع. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله، ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله. والطيب والترحيب باستقباله. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله. وتسهر نجوم الليل تفرح معنا، والليل يسعد والسهر يناله، والليل يسعد والسهر يناله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله. ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله. والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله. واللي حضر في حفلنا يذكرنا، صورة وفا ما تنمحي من باله، صورة وفا ما تنمحي من باله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله. ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. يا مرحبا ترحبتين، يسمع صداها من حضر. أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة، تفضلوا والعود الأزرق للنشامة مستمر، والدالها اللي من عوايدنا تساق مهيله. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محمله. أسرجت لي شقرة عريبة ساس من فرع الشقر، وردتها لحياض مجده للكرم والمنزلة. لعيونكم يا للمكارم والمواقف والظفر، يا لابت فيها افتخر والرجل يعرف منها لا. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. يا مرحبا ترحيبتني اسمع صداها من حاضر، أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة. تفضلوا والعود الازرق للنشامة مستمر، والدلها اللي من عوايدنا تساق مهيلة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. والواجب اللي نفعله لضيوفنا طيب وقدر، ما ناسف فيها مقادير الرجال مكملة. والله يا جمعة وجيه الخير مر بالعمر، من طيبها تسوى الليالي اللي مضت والمقبلة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، أنا لها ما دام مرحبا واهلا مرحبا واهلا ازكى سلام ازكى سلام. مرحبا واهلا لكم ازكى سلام، وهذا بالابيات نادت يا هلا. مرحبا والشوق يتبعه الغرام، وعلى راكم ما تجد قلبي سلام، على راكم ما تجد قلبي سلام. يا هلا بوجودكم فح الكلام، طيب عود فايح بالملا، وعسى الايام في حال التمام، وعسى الايام في حب وغلا، وعسى الايام في حب وغلا. المحبة والوفا والاحترام للجميع اللي حضر حب ولا. يا هلا والفن هلا بكل الكرام، هذا بالابيات نكتب يا هلا، هذا بالابيات نكتب يا هلا، هذا بالابيات نكتب يا هلا، هذا بالابيات نكتب يا هلا. يا مرحبا باللي لفونا مباركين مشاركين، يا مرحبا باللي لفونا مباركين مشاركين، أنا أشهد أنهم شرفونا وأكرمونا بالحضور. يا مرحبا ترحيبة انتو في مقام الحاضرين، أنا أشهد أن حضورهم للحفل زاد النور نور، بالمسك والعنبر وعطر الورد وريح الياسمين، مستقبلين ضيوفنا والعود الأزرق في البخور، ولا نعات من ظروفه تمنعه يا الطيبين، من عين الفرصة هلا من غاب عنا فمعذور، الليل فرحتنا بجيتكم تراها فرحتين، يلي غلاكم حافظين في القلوب وفي الصدور، أفراحنا ما تكتمل إلا بكم يا الغانمين، بقدومكم يا ضيوفنا لأفراحنا زاد السرور، بقدومكم يا ضيوفنا لأفراحنا زاد السرور. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد موالا، ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله، ويلا عسى في حفلنا تسعدنا، وعمنا ليل الفرح بظلاله، وتسهر نجوم الليل تفرح معنا، والليل يسعد والسهر يناله، والليل يسعد والسهر يناله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله، ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله، والليل كله والهنا يتبعنا، حتى شربنا بالفرح فنجاله، واللي حضر في حفلنا يذكرنا، صورة وفا ما تنمحي من باله، صورة وفا ما تنمحي من باله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بالسعد مواله. وأهلا وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله. يا مرحبا ترحيبتين يسمع صداها من حضار. أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة. نادر سلامتك. حنا القحطان اخويا الذياب واخويا واخوانا، ومعنا رجال من رجال يام قدمونا المطالب، في منهم من هو اكبر مني واطلق مني واعرف مني، قدموني محبه وتقدير وانا بكفيهم بالحكا ويكفوني بالفعل. جوك ذول المطالب اللي تشوف وجيههم كل رجال يقول لجدي ولا خالي، مشاركين ومباركين نفعه والنفع الله، رمز عطاء يسمنه الغلا والمحبة اللي بيننا. ومعنا هديتين للمتزوجين الله يوفقهم ويبارك لهم. وبشتلك يا ابو نادر شيء بسيط ورمز غلا ومحبة، ولا اللي فلت صدرك من الامور ذي كلها. وسلامتكم جميع. الله يبقيكم جميع. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أهلا وسهلا بكم في حفلنا الكريم، حفل زواج أبناء الشيخ جازي بن حديجان بن عوار، في ليلة مزدانة بالبهاء والجمال والفرح. نرحب بكم باسم الشيخ جازي بن حديجان بن عوار، ليلة تجمعنا بهذه الوجوه النيرة فيزداد الحفل فرحا. حفلنا الكريم خير بداية لكل بداية، آيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعكم القارئ الشيخ سعد بن بريد الشمري. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. صدق الله العظيم. حضورنا الكريم، إنه الفرح، وهذا الجمع ما يزيد الليلة بالسعادة التي لا تسعها سوى قلوبنا المفتوحة لابتسامتكم. وباسم الشيخ جازي بن حديجان بن عور نرحب بكم أجمل ترحيب بحجم مقامكم. كلمة ترحيبية لصاحب الحفل جازي بن حديجان بن عور يلقيها نيابة عنه ابنه نادر بن جازي بن عور، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ضيوفنا الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسم والد الشيخ جازي بن حديجان بن عور وأخواني نرحب بكم فردا فردا، كلا بصفته وشخصيته. ضيوفنا الكرام، مرحبا بكم، وطئتم أهلا ونزلتم سهلا. أرحب ترحيبة خاصة بالشيخ المحايا الشيخ مر بن معيض بن عور وأخوانه، وإنها ليلة مباركة بحضوركم المشرف لنا في حفلنا هذا، حفل زواج إخواني ناجي وفهد، سائلين المولى عز وجل أن يوفقه لما يحبه ويرضاه ويرزقهم الذرية الصالحة. هذا اليوم الذي اكتملته الفرحة والأنس بتواجدكم بيننا، تشاركون هذا الفرح، ونحن ننعم في وطننا بالأمن والأمان في ظل قيادتنا الحكيمة وملكنا حفظه الله ورعاه خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وولي عهد الأمين صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز، وولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان. عندما أنظر إلى هذا الجمع المبارك بوجود هذه الوجيه الطيبة نشعر بالسعادة الغامرة. أشكر لمن حضر وشرفنا حفلنا هذا، ومن بعيد ومن قريب من غلاكم لبيت الدعوة وتحملت العناء والكلفة، أكرمتمونا بالحضور وشرفتمونا بالزيارة، فرحنا بشوفتكم وسعدنا باجتماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للشعر جولته وله مكانته، ديوان العرب وحضارته، ولكل مقام شعر يحتفي بطريقته. بهذه المناسبة قصيدة شعرية ترحيبية للشاعر سعود بن فهد بن عور المحياني، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحيي الجميع في محل الجميع، باسم الشيخ جازي وباسم أبنائه وباسم قبيلة المحايا نرحب بالحضور الكرام، وأبارك لإخواني ناجي وفهد، وعسى الله يتمم لهم بخير إن شاء الله. ما دام المعاريس اثنين أنا عندي قصيدتين. الأولى يقول عمر السامع يطول، الجماعة قدموني وأنا قد المقام، الجماعة قدموني وأنا قد المقام، ووكلوا لي هالمهمة بدون مقدمة. احتزمت وقلت يجب علي الالتزام، ما يخلي واجبه غير هافي ورخمة. مير بسم الله وصلوا على خير الأنام، وقبل نقلع حاولوا تربطون الأحزمة. شاعر هاضت هجوسه وطاروقه تمام، يبدع البيت المحكحك ويهرج من فمه. لا بغى ينظم قصيدة نظمها بانتظام، لين تكمل قافيتها بحسب الأنظمة. مبتداها تنها السير مع وادي نعام، لانحدر ما فيض الا ورا خشم رثمه. مبتداها تنها السير مع وادي نعام، لانحدر ما فيض الا ورا خشم رثمه. كل حاجة تعترض له يخليها عدام، ما يرده عن مناحيه شجرة وسلمه. الله الله والله الله واسمعوا ويش عندي من كلام، الله الله واسمعوا ويش عندي من كلام. الكلام الواضح اللي ما يبغى ترجمه، عقب ما جينا وطير السعد رفرف وحام، في سما ليل الفرح يوم ربي تممه. مرحبا مرحبا باللي حضر عد براق الغمام، والهبوب الذارية والرعود المرزمة. باسم من هو فالمواقيف عداها الملام، يعتزي ويقوم ما هي بلحية دمدمة. باسم من هو فالمواقيف عداها الملام، يعتزي ويقوم ما هي بلحية دمدمة. ما يراوي لا وصلها الطلب ولا مرتام، يبذل المجهود ويسوق دمه والحمه. جازي حزام الظفر حي والله ذا الحزام، سعد عين اللي ليقام جازي محزمه. جازي حزام الظفر حي والله ذا الحزام، سعد عين اللي ليا صار جازي محزمه. جازي اللي سجل اسمه مع كبار الاسام، المواري بينه يوم باسمه نزهمه. أبلجن يعجبك وقت الطلب وإن قام ما يريح لين ينهي طلبه ويحسمه. عاش ابو نادر، عاش ابو نادر، عاش ابو نادر، ونادر شبيهه بالتمام، وارث وصفه وفعله وطيبه وكرمه. وعاشوا اخوانه كذلك رفيعين المقام، يرفعون الراس والكل يقضي لازمه. يستحقون الثناء والمدح والاحترام، ولا يوفيهم قصيدي لو اكتب ملحمه. حايزين الطيب بيمانهم واخذوا وسام، يوم بعض الناس ما هو بيما لوسمه. والنهايه خير ما اقول في مسك الختام، وقبل لا اصل قفله البيت والقى فختمه. لو نادر يوجد اثنين مثله يا سلام، الكبوش ارواه يجعلنا ما نعدمه. وسلامتكم. أما القصيدة الثانية قصيدة قبيلة المحايا، يقول من عادة الشاعر ليا منه دعي باسمه يقوم ويشد حيله، والقصيدة يبتدي ويهلها. لا من وقف قدم النشامة ما يفيدن العلوم، أما يشد إعجابهم ولا السبود يعلها. ونحمد الله شاعر قسمي من خيار القسوم، ما تصعب القيفان عندي والعقود أحلها. أدور أغلى ما يجي في السوق وسعر وسوم، من حر مالي والرخيصة عادتي منزلها. أصد عنها واقفل البيبان واجنب وشوم، وارهي على الجزلة وهي كفوي وانا كفو لها. من فضل ربي ما علي خلاف، وعزومي عزوم لا من طرالي حاجة مرتاح لين أصلها. ما ياخذ الطاروق مني غير يوم ونص يوم، حاضر بحاضر والحمول ابرك لها واشلها. الله يجمني مع الصدقان واصحابي عموم، ومع ربعي اللي يا عسى كل القصيد فدلها. لا من بغوني قلت انا حاضر ولا اسمع من يلوم، وشلون عاد صار هذا المحتفل حفل لها؟ ما لي عذر عنهم، ما لي عذر عنهم، وانا من دونهم وقت اللزوم اقف وارحب باسمهم ترحيب تنفي حلها. باسم المحايا، باسم المحايا مرحبا حسب العوايد والسلوم، وحسب تقاليد الجدود ودلنا من دلها. يا مرحبا عداد ما تنشي مراويح الغيوم، ورخة مقادمها تغسل الأرض لين تبلها. يا مرحبا والله يحييكم وستر الله يدوم، في حلة زحول الرجال اللي يظلل ظلها. أهل التقى وأهل النقى ربع يقروم من قروم، وأهل الصخا عسر ورخا والمكرمات أهل لها. وأهل الفخر وأهل السطر والريم اللي ما يروم، وأهل الثنا وأهل القنا وأهل المراجل كلها. حنا المحايا، حنا المحايا والله الله لا بدا زرق السهوم، ونادى المنادي والعرب قام يتزايد غلها. قمنا على قحص حوافرها تهوم القاع هوم، من وقعها شم الجبال تدكها وتهلها. الكل منا يعتزي لقابلت قوم القوم، ورماحنا تسبق على هم والسيوف نسلها. لهاب مختفى الشليل من التقدم والقدوم نقدم لها، ونقول حنا في الطلب قد لها. نحمل حدود ونحتمي دون الركايا والرسوم، وحلالنا يفلس ويدبر من يبا يحتلها. حنا مقابيس الظفر، حنا مشتت الخصوم، نقف لها ونحط صاحيها على مختلها. حنا مداخيش الوغى، حنا محطمة الرقوم، ضارين بدروب الصعايب والدروب ندلها. حنا هل البل يوم تزهاها القلايد والوسوم، ترعى الخطر يوم من بعض الناس توخذ بلها. نبرى لها بمصقل حامي نصيب اللي يحوم، ومشلشل يفضل جماجم والعيون يخلها. في ضف شيخ، في ضف شيخ ما خذاها بالمناصب والختوم، شيخة شداد ووقفة طول الزمن ما زلها. ابن عور مشيخته طرق على بعض الخشوم، اقولها واللي عقد روس الحبال يحلها. يكف له قبيلة مكانها فوق النجوم، وافعالها يشهد بها التاريخ ويسجل لها. ووقفاتهم تجلي هموم اللي من الوقت مهموم، وبيوتها يلقى الذرى ولا من يدخل لها. من ترثتها لا دنفاعي فالدفاع وفالهجوم، قبايل ترسل لنا فاللازم ونرسل لها. وبصفوفنا متوحدة والراي واحد ومحسوم، يا من العين اللي نوانا بالردى يا من لها. وباقى القبايل حقها ما هو بضايع ومهضوم، تعرف مواقفها ونحفظ قدرها ونجلها. من عقب صرنا اخوان في هالدار والدار محكوم، ولا زمان الفتنة النايمة ومن طب الله. الله يديم لمن دايم كل ليل وكل يوم، والنعمة اللي يا عساها دايمة يا علها واختامها. صلوا على المرسل من الرب الرحوم، نبينا اللي للبشر برسالته مرسل لها. سلامتكم. قصيدة ترحيبية مع الشاعر عبد الله بن جزل وبيض المحياني، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. نبارك المعاريس هذه الليلة، ونقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير. ولا تستغرب الوقفة الطيبة من أبو نادر وعياله. ما لي عذر من بعد جتني مراسيل، شيخني نومس في المواقف عتابه. يا مرحبا يا مرحبا ترحيب تنتوف يا الكيل، يا مرحبا باللي حضر بالنيابة. ترحيب تنساق سوق الفناجيل، ترحيب تنساق سوق الفناجيل، وتضفي على الحضار من كل لابه. في حفل شيخ، في حفل شيخ لو وقف يعدل الميل، طلق الحجاج اللي عزيز جنابه. في حفل شيخ لو وقف يعدل الميل، طلق الحجاج اللي عزيز جنابه. جازي وريث الطيب نسل المشاكيل، جازي وريث الطيب نسل المشاكيل، سيف يكفي سلته عن صابه. أقول قول الحق ما عنه تبديل، من عزوتي لا جا نهار المجابة، لا دنفاعي لعت لو ضمر الخيل حمايت تالي نهار الحرابة، لا دنفاعي لعت لو ضمر الخيل حمايت تالي نهار الحرابة. وقت مضى يوم الرهف المصاقيل، حريبهم ما يهتني في شرابه، كسابة الطالات جيل بعد جيل، تاريخهم في الكون كل درابه، أفعالهم تشهر كم الجدي وسهيل، الهام على العربان عز ومهابه، من غير قاصر في زحول الرياجيل، ما تؤخذ أفعال القبايل انهابه، والله يعز الدين عن كل تبديل، مع نهج ربي والنبي والصحابة. سلامتكم. قصيدة ترحيبية مع الشاعر عبيد بن سلطان بن عور المحياني، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع، والله يحييكم. يا مرحبا باللي عانى من خارج السعودية، واللي من داخل السعودية، واللي من الجنوب، واللي من الشمال، واللي من شرق، واللي من غرب. يا مرحبا ترحيبة عتابة، يا مرحبا ترحيبة عتابة. صلوا على النبي. يقول بسم الله أبدأ والشعور شعور، في مبتدا قولي بقيفاني، فالمحفل اللي زاد نوره نور، يدري بها القاصي مع الداني، من عقبها يا هاجسي مشكور، حضر لي الندر لا تعصاني، من فوق حمرا لانهضت بالزور، كسابتها الأول على الثاني، من عقبها يا هاجسي مشكور، عطني من الندر لا تعصاني، من فوق حمرا لانهضت بالزور، كسابتها الأول على الثاني، شاعر ومتمكن ولي منظور، في حفلة المطنوخ طرباني، شاعر ومتمكن ولي منظور، في حفلة المطنوخ طرباني، يقول عطني من المذخور واقول جاك اللي على لساني، يقول عطني من المذخور واقول جاك اللي على لساني، حفلا لابو نادر المشهور، حفلا لابو نادر المشهور، شيخ على الطارات شفقاني، ابن عور جازي المذكور، سمية الأمير وراعي عناني، حفلا لابو نادر المشهور، شيخ على الطارات شفقاني، ابن عور جازي المذكور، سمية الأمير وراعي عناني، المدح فالطيب يجي مسرور، والمدح فالشيخان يشعاني، المدح فالطيب يجي مسرور، والمدح فالشيخان يشعاني، وعياله اللي وقفوا بالدور صفوا على الترحيب بالضيفاني، وعياله اللي وقفوا بالدور صفوا على الترحيب بالضيفاني، من فعلهم راعى الردى محشور، من طيبهم شايش وفرحاني. وعياله اللي وقفوا بالدور صفوا على الترحيب بالضيفاني، من فعلهم راعى الردى محشور، من طيبهم شايش وفرحاني، باسمي وباسم اللي طوال شبور، ربع المحايا والعمرفاني، باسمي وباسم اللي طوال شبور، ربع المحايا والعمر فاني، فعلا مخلد بالزمن مخبور، إن الفخر ويغيظ عدواني، على لصايل فعلهم مشهور، باسم النفاعي مزمن الجاني، فعلا مخلد بالزمن مخبور، إن الفخر ويغيظ عدواني، على لصايل فعلهم مشهور، باسم النفاعي مزبن الجاني، عتبان دايم يحكمون الشور، على سنام المجد شجعاني، عتبان دايم يحكمون الشور، على سنام المجد شجعاني، وفعل القبايل بالكتب مسطور، محفوظ ما يلحق بنقصاني، فعل القبايل بالكتب مسطور، محفوظ ما يلحق بنقصاني، يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا بدون قصور، يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا منا بدون قصور، يا مرحبا باللي حضر عاني، يا مرحبا منا بصدق. شعور، باللي حضر شايب وشباني، باللي حضر شايب وشباني. سلام. قصيدة للشاعر صالح بن غزاي أبو كتيفة المحياني، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييبكم عند من حيابكم، ونرحب بالجميع، ونخص بالترحيب شيخ المحايا عمر بن معيض بن عور، والله يحيي الجميع. حضرة أصحاب المعالي والفضيلة، حضرة أصحاب المعالي والفضيلة، والضيوف وحفلنا واللي حضرها، مرحبا ترحيبة مثل المخيلة، في قدوم الوسم لا خيل مطرها، ليلة ليلها ما يستوي مع كل ليلة، من صفاوة برقها عانق قمرها، ليلها ما يستوي مع كل ليلة، من صفاوة برقها عانق قمرها، طيب عود وفوح هيل وزنجبيلة، والكرم بالجود والحب يغمرها، في محل اللي يدور للجميلة، دعوته للوفا ما يختصرها، الحجاج الطلق واليمن الجزيلة، مدها بالجود ما هو بيعسرها، باسم ابو نادر وعن كل القبيلة، من كبار شيوخها لاصغر جبرها، باسم ابو نادر وعن كل القبيلة، من كبار شيوخها لاصغر جبرها، لاجل ربعي قلتها بافضل وسيلة، عبر نبرة صوتها تلقط صورها، الزمان يحق له يفخر بجيله، والعرب من طبعها تحيي سيرها، وكل رجال يبى يذكر حصيله، والخطأ من قال فالناس وحقرها، وكل رجال يبى يذكر حصيله، والخطأ من قال فالناس وحقرها، ولابتي بالطيب ما هي بالذليله، عزها ربي وانا افخر من فخرها، تنطح الكايد وتثني المستحيلة، ما تحسب ربحها، ما تحسب ربحها ولا خطرها، يوم قد حزنت من راس الفتيله، والنشامه روسها يطبخ سطرها، مشبعين الموت بالنمره الصقيله، مشبعين الموت بالنمره الصقيله، والخصوم بكيدها نفجر نحرها، يشهد التاريخ ويكود تعديله، بالحروف اللي على صدره سطرها، النفاعي طال باليمن الطويلة، شبر ابو زيد الهلالي لا شبرها، النفاعي طال باليمن الطويلة، شبر ابو زيد الهلالي لا شبرها، فارس منا وحنا ننتمي له، سيرتك كل العرب تعرف خبرها، ما نزود نقص، ما نزود نقص، ما ننقص زود ونزود قليله، القبايل كلها فيها ظفرها، قبل ابو تركي يوردها الدليله، والجزيرة عاصية ما حد قدرها، سل سيفه وامتطى ظهر الاصيلة، سل سيفه وامتطى ظهر الاصيلة، سل سيفه وامتطى ظهر الاصيلة، وقادها بالعز لين الله صخرها، ولا يسر الرجل ويبرد غليله، ما يسر الرجل ويبرد غليله، كود كلمة حق لا من شهرها، أشهد إنه جاد في حله وحيله، خل عنك الناس لو تكثر ادبرها، وبعد تم لمن ما نرضى بديله، محيين الدين والأرض نعمرها. وسلامتكم. قصيدة وطنية مع الشاعر ثعلي بن غزاي أبو كتيفة المحياني، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم. مسي على الجميع بالخير، ونقول مرحبا عند راعي مرحبا. أنا يوم أغني فالوطن بعذب الألحان، بلادي بلاد العز دار السعودية، بلاد الحرم والكرم وأشرف الأوطان، سقاها من الأمزان همال واسميه، يرفرف علمها فوق روض كما البستان، يداعب هبوب الريح شرقي وغربيه. أنا يوم أغني فالوطن بعذب الألحان، بلادي بلاد العز دار السعودية، بلاد الحرم وأهل الكرم وأشرف الأوطان، سقاها من الأمزان همال واسمية، يرفرف علمها فوق روض كما البستان، يداعب هبوب الريح شرقي وغربية، ولكنها كانت صحاري ولا وديان، شملها التطور والأمن والرفاهية. وعم الوطن في ظل حكامها العمران، تطور حضاري والمعالم حضارية، وقايد مسيرتنا ملكنا الملك سلمان، وعضده ولد نايف يمينه رهاوية. هل العزم واهل الحزم في نصرة الجيران، اليقام ينخى الجار ويصفق يديه، هبوب العواصف كأنها ثورة البركان، من الجو ولا من صواريخ نرضية. على وين يلي طامع في جبل دخان، تحسب ان أرض المملكة دار منسية، علاكم وطنا بالقدم والعدو مهان، وطنا لجلها الروح مهدية. تحصنت ولا ما تحصنت مهما كان، تحسب الجبل حاميك والدار محمية، وحنا حماة الدار لا ولعت نيران، وحنا حماة الدار لا ولعت نيران، وحنا هل الميقاف لا شبت الهية. سقناك يا الحد الجنوبي من الدمان، ووقفاتنا عند المعارك بطولية، عسى من توفى شهيد في طاعة الرحمن، وتبقى الوطن لأحفاد الأجيال مبنية. بلاد حباها الله وانزل بها القرآن، ودستورها آيات الكتاب السماوية. وسلامة. قصيدة مع الشاعر ماجد بن حالي القحطاني، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله، مساكم الله بالخير يا الربع. أولا الله يجعلها مبروك للمتزوجين، والله يوفقهم إن شاء الله. والله العظيم ما عندي خبر إني بشارك إلا من قريب، ولا كان بجيب قصيدة تستاهلونها وتخص الحفل، فاعذروني على القصور، بنجيب لكم شيء من القديم إن شاء الله. ولكن في كم بيت سويتها والله وأنا جاي، وأنتم تستاهلون أكثر منها، ولكن اعذروني على قل الوقت. سلام يا عتيبة مدلهة الغريب، سلام يا عتيبة مدلهة الغريب، من السنين الماضية للافية، الطيب منكم والوفا ما هو غريب، والنعم والنعمين ما هي كافية. مبروك من قلب الصحيب لي الصحيب، القلب صادق والنوايا صافية، الله يبارك في الرجال وفي النصيب. ذا الليل عيد عقب عيد العافية، وحنا قحطان اللي دعينا ما نغيب، أهل الوفا ولا السلوم الوافية. سلامتكم، ما لكم زود. أما بالنسبة للقصيدة فوطنية وقديمة، والوطن يستاهل في مثل الأحداث نحن نتطرق له. يقول يا الله يا رحمن، في ربع طلبوها شله، بنشل منها بيتين تطيبة الخطر هم، الله يطول عمرك. يا الله يا رحمن يا رازق عبادك يا ودود، يا خالق الإنسان محصي رزقه وعمايله، لك الثناء لك الشكر يا خير رازق ومعبود، نعمتك ما تحصى وتعطي كل نفس سايله، والنعمة اللي ما تلاقي تواها غير الجحود، عز الله انها نعمة لو طال مدها زايله. البارحة كان الشعر قصر وهواجيسي وفود، أنظم قصيد تعجب أهل الشعر في مثايله، ساهر على نظمه طوال الليل والعالم رقود، عساه من عقب السهر شعر يجمل قايله. واليوم اناظر للسما عسى سحايبها تجود، عقب الصباح وجوه المشمس وحر القايله، عقب العصر والجو صافي لا برود ولا رعود، وننتظر نوم من القبله يجي وخايله. يكسي ثرى نجد العذيه بالخزامه والورود، ويسر نفس كل يوم ترتجيها مايله. من عقبها مني سلاما يكفي كبار الحشود، ينصى الكريم اللي يمينه للمراجل طايله، ينصى ملكنا اللي يمينه للمراجل طايله. سلام يا الحازم قوي الباس حلال العقود، قرم يحق الكل قرم يفخر بفعايله. زعيم يا ولد الزعيم اللي على الساده يسود، كريم يا ولد الكريم اللي حصد فضايله، عظيم يا ولد العظيم اللي على مدحه يزود، حكيم يا ولد الحكيم اللي سدد الرايله. عاش الملك قايد مسيرتنا وكلها للسعود، والنعم والله بالفعول والنعم بالعايله. يا للسعود انتم ملوك كل الوطن واحنا جنود، حكما بشرع الله حشا ما نرتضي بدايله. نحمي وطننا شبر شبر من الحدود الى الحدود، هذا وطني اللي علينا فضله وجمايله. واللي نواها بالردى لحمية الفتنة شرود، يندس لا شاف الدمي قدام عينه سايله. قلته وانا شاعر قصيدي وكفو ورقابه سنود، وما لكم زود وما فيها حق من الوطن قصيدي ومغنايله. والشعر نعمه واحمد الله في الركوع وفي السجود، اتعب على جزايله واطرب على جزايله. ماني بجاحد نعمة الله يا عريبين الجدود، ابدا طواريقه واجيب العلم مع دلايله. والنعمه اللي ما تلاقي توها غير الجحود، ان قصر مدها زايله وان طال مدها زايله. وسلامتكم جميع. علي الطلاق، علي الطلاق. قصيدة مع الشاعر دخيل بن غنام الأكلبي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمسي الجميع بالخير. بسم الله أبدأ وابتدي القول وأقول يا رب ترفع حظنا لا بدينا، من بعدها سلم وبارك على طول، سلام وبارك لهم أجمعين. يا الشيخ جازي يا المحيان يقول أنت الكرم وأنت طليق اليمين، وقت الشدايد خيلك يصول ويجول وتقدم وتكسى يوم غيرك لينا. يا الشيخ جازي والله تقول والطول عزيمتك وصلت وحنا لفانا، ماني متعذر ولو كنت مشغول، لك يا وسيع العرف زعنا وجينا، حنا عيالك ليب سادات وزحول، نارد حياض الموت لو ما بلينا. وصلاة ربي عد ما قيل من قول، على النبي وسنته مقتدينا. أما القصيدة الثانية للشيخ نادر بن جازي ويستاهل. ما شاء الله على شعل مع نادر العتبان، كسبها طويل الباع ومعرب الجدين، طليق الحجاج مكرم الجار والضيفان، على شفها يمشي ويمشي وهو طربان، ولا تنزل إلا كل قفر النباته زين، تشابه عروق جايها البارحة ودان، ليما عرضت كل تمنى مع ثنتين، وساع النحور اللي يقبلت شاشة والعربان، تشوش رفيقك والعدو تكحله في العين، ينومس بها ربعه ومفلقه شجعان، هل المرجله والطيب على الوفا ضارين، الاد النفيعي محزمك كلهم ظفران، هل العزوه اللي فعلها ماضي وهالحين، انا بنصح اللي ناوي يدخل الميدان، لا يتعب ويشقى والنهايه يشوف الشين، ترى عندنا طلابة الشعر يا بدوان، تحدى وتعلن رقم واحد ما قبل اثنين، لقيه لكنها الأعرضة تشبه الضلعان، لقيه لكنها الأعرضة تشبه الضلعان، عليها من الوان الذهب في كفوف الزين، هذه شعل ابو عادل نفيعي من العتبان، لكن ما انت اقوى في حلاله يبيع دين، لكن ما انت اقوى في حلاله يبيع دين. ونهاية كلامي بختصر واختم القيفان، عسى الله يحميها من الشر واهل العين، وسلامتكم. قصيدة مع الشاعر سبتي العويد العنزي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومساكم الله بالخير الجميع. وأبارك لأخوي ناجي وأخوي فهد، وأقول لهم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهم بخير. أما بالنسبة للشعر، والله أن الشعر ما يوصل اللي في القلب، غلا عتيبة بقلوب عنزة، هذا ما يوصل الشعر. أقول الشعر كانه ما يجمل الينقال، شطب على اسم الشاعر اللي يقوله، إن كان ما شعره تناقلها الأجيال، يقفل على شعره ويحكم قفوله ويشوف له غير الشعر أي منوال. هذا بكيفه عاد هو وميوله، تحت مسمى الشعر يبني لها مال، تحت مسمى الشعر يبني لها مال. والشلة اللي صفقوا وطبلوا لها الشعر، يا مال الغنيمة له رجال، تربعوا على الجزل ووصلوا له ناس توفوا وشعرهم ما بعد زال. نردده من يوم سن الطفولة، وناس بقوا صاروا مدارس للأجيال. والشعر ما له موطن بأي دولة، والليلة المنبر به الشعر همال. ويالله تجملني اللي جيت أقوله بقبيلة نقطع لهم بعد الأميال، عتيبة الهيلة سنام الرجولة. بقبيلة نقطع لهم بعد الأميال، عتيبة الهيلة سنام الرجولة. لكم بوسط القلب موقع ومنزال، ولكم بفعل الطيب صولها وجوله. من ينتخي فيكم فلا ضاق له بال، لضاقت الدنيا وضيع حلوله. أدنى عتيبي لارتكال الحمل، شال نفسه على فعل المراجل عجوله. أدنى عتيبي لارتكال الحمل، شال نفسه على فعل المراجل عجوله. وباقي خصال وباقي خصال وخصال بجيبها متسلسلها في سهولها. كريمهم يفني على طيبها، المال يتعب على كسب المراجل ذلوله. يوم الردي همه على جمع الأموال، ولا شاف وجه الضيف يضيق جوله. ما يذبحون إلا سمينات وجزال ومهيلات مبدلال معمولة، ما يذبحون إلا سمينات وجزال ومهيلات بدلال معمولة. والعود الأزرق بينهم داير وجال، وسط المباخر في يدينا الشبولة. يا عنك صاروا شاكي الوقت مدهال، واللي زبنهم من هو اللي يطوله. من يومها ما بين راحل ونزال، تسلطنوا على الفخر وانثنوا له. ما تثبت الأقوال يا غير الأفعال، وقول بليا فعل من في قبوله. فيكم أماري يا عتيبة وأختال، يا ليت بالعتبان اللي عرق خولها. فيكم أماري يا عتيبة وأختال، يا ليت بالعتبان اللي عرق خوله. علابتي جيت بشعر جيت مرسال، وانا سفير الشعر واصلح رسوله. عيال وايل لابتي نسل الابطال. ما عليكم زول، ما عليكم زول. فيكم اماري يا عتيبة واختال، يا ليت بالعتبان لي عرق خوله. علابتي جيت بشعر جيت مرسال، وانا سفير الشعر واصلح رسوله. عيال وايل لابتي نسل الابطال، تاريخهم رمز الفخر والبطوله. قصيرنا ما يشكي الضيم لو عال، وصدورنا ياخذ بها ألف جولة. نصير له درع متين وله ظلال، لا دق في يوم الملاقى طبوله، وكل القبايل شبرهم وافي وطال، وكل تبين بالمواقف فعوله. وإن كان شعري ما يجمل اللي ينقال، شطب على اسمي اللي يجي تقوله. وسلامتكم. والله ابيض وجه، والله تلبس، والله تلبس، ابيض وجه، ابيض وجه. قصيدة مع الشاعر محمد بن بادي الحربي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميع، ومبارك للشيخ جازي زواج أبنائه فهد وناجي، ونقول لهم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وجمع بينهما بخير. أما القصيدة فقول الدعوة اللي جاتنا للشيخ جازي بن عور، واجب علينا نوفي حقوق العرب ونزورها، على أسلوب جدودنا جينا نشرف ونحضر للحفلة اللي ساطع بين المحافل نورها. سلام يا روس الفخر، تسليمة فيها افتخر، تسليمة تشمل وتنثر عطرها وزهورها. الدعوة اللي جاتنا للشيخ جازي بن عور، واجب علينا نوفي حقوق العرب ونزورها، على أسلوب جدودنا جينا نشارك ونشرف ونحضر للحفلة اللي ساطع بين المحافل نورها. سلام يا روس الفخر، تسليمة فيها افتخر، تسليمة تشمل وتنثر عطرها وزهورها. فيها ابتدي وابدي على طرق المعاني والشعر، وشارك الغالي منبر شعرها وشعورها، واللي يجيب من الفرايد والشرايد والدرر ويتعب السباح هيجة موجها وبحورها. ما عاد هي لحية نجاة منك يا موج البحر، شكرك علي من أكل منه يوقف مذخورها. يحتاج من يرسم حروف الشعر توجيه الفكر، يفقده وينقده ويجمله بظهورها. على موازين القوافي تلتزم شطر شطر، وتزخرف اللوحة المنه يحتفي بسطورها. كله علشان تجمل والعذر ما من عذر، الشيخ جازي والقباي شرفت بحضورها. مشاركة ومباركة وحضورهم يملأ القصر، وفهد وناجب المنصة ندر من صقورها. مبروك يا نجلين جازي يا حزام للظفر، والله ياقاكم من صدوف السنين وجورها. ونشارك افراح المحايا اهل النقا واهل السطر، رؤوس الرجال اللي على الطالة تطول شبورها. ذول المحايا طيبهم معروف من ماضي العصر، ولا تزال بطيبها والناس تعرف دورها. فرسانها وشيوخها تقدم على الموت الحمر، وإن كانها بالشور قدم القوم يرجح شورها. من مقدم الهيلة مهابتهم على طول الدهر، بين القبايل ما تهاز حدودها ولا قصورها. من مقدم الهيلة مهابتهم على طول الدهر، بين القبايل ما تهاز حدودها وقصورها. على سنام المجد ترقى ما تحول للوعر، وعلى الضعيفة والهزيلة ما تروح سبورها. حنا جمعنا في عتيبة منهج وسلم أغر، يشهد على ما قلت ما بصدورنا وصدورها. حرب عتيبة ما بها نزايع وبوق وغدر، من شجرة وسط الجزيرة فرعها وجذورها. شبابها إلى منها دقت نواقيس الخطر، بالساعة الحرجة إعدانا ما تطير طيورها. ولا يتسع مقام ينسرد القصص والله العبر، تاريخنا فخر لتاريخ الأمم وعصورها. واليوم من فضل الولي مستامنين فالدير، في ظل حكام الشريعة والعدل دستورها. بالسمع والطاعة نطيع الله ولاة الأمر، بين الولا والانتماء في حلوها ومرورها. وختامها مبروك حفل الشيخ جازي بن عور، والله يديم الفرح اللي ما يغطى نورها. وسلامتكم. قصيدة مع المنشد والشاعر محمد بن حمدان الجلاوي. مسيتوا بالخير يا الربع. أبارك العريسين والله يوفقهم ويرزقهم الذرية الصالحة. أما المشاركة يقول: خويي يا دعاني بتعنى له، دامه على الطيب والجزله مخاويني، لو يضرب البحر من جاله اليا جاله ما قلت يا صاحبي والله ما يمديني، لو يضرب البحر من جاله اليا جاله ما قلت يا صاحبي والله ما يمديني، أعطيه حقه من التقدير وعناله واليا. احتاجني في لزومه لا يوصيني، عدونا فلقه مشروب فنجاله، اخوينا ما يهاب من المعاديني، ولا الردي من وفانا حالته حاله، يشكي من الهم ويذوق الامريني، يطري علي بيت شاعر واتغنى له، له بيت يرجح بكفات الموازيني، بيت يساوي قصيدة عندي الحالة، أنا أشهد أن عن علومي يكفيني، من صد عنا مراحم قيط وحباله، وليا بكيت عساها للعمى عيني. سلامتكم. القصيدة الثانية يقول: انعسوا البدو مهما طالت المدة، انعسوا البدو مهما طالت المدة، ومع طلعة الشمس كل انقاد الأذوادي، اللي يبى الحزم واللي ناوي ينعبده، واللي قعد مستريح مير ما فادي، أنا أشهد إن شعر نادر تبعد الشدة، من عاند الشعر يا أهل المعرفة غادي، أنا أشهد إن شعر نادر تبعد الشدة، من عاند الشعر يا أهل المعرفة غادي، علط الرقاب الزيان وزينة الخدة، يخيب ظن الغني لو كان نقادي، كل المحايا أهل ناقة وأهل ضده، لك النادر الحالة راعى الأمجادي، نادر يضد القسا بالجنب ويحده، ابن عور ذخر قوم نجمهم بادي، يعيش ابو عادل ويمشي على وده، في شف شعله ورد مع كل ميرادي. سلامتكم. قصيدة مع الشاعر ثعلي بن غزاي أبو كتيفة المحياني، فليتفضل مشكورا. ألا يا مرحبا ترحيب تندونتها فبيات، المقدم كل ضيف وكل من سجل قدم عاني، يساق العود الأزرق والدلال بهيلهن والمات، وتسبقها ترحيب الوفا من ذرب الأيماني، بعد هذه يصحون الحيل والزعدام منحورات، وهذا سلمنا للضيف والجيران والعاني، باسم شيخ الكسب الطايلة عد ورا الهقوات، واسم ربع لهم في صفحة الأمجاد عنواني، عسى الله يكمل أيام الفرح ومن أبرك الساعات، عيال الشيخ جازي من دروع الجنب واخواني، أبو نادر اليوم انه دعانا اللبي الدعوات، أبو نادر اليوم انه دعانا اللبي الدعوات، عقيد ومن زحول يرجح لهم كل ميزاني، ما ينفع لهم في المعركة ترفع بها الرايات، هذا الواقع ترى ما قلتها من دون برهاني، ما ينفع لهم في المعركة ترفع بها الرايات، هذا الواقع ترى ما قلتها من دون برهاني، حموا في جارهم في ماضي الصولات والجولات، ما ينفع لهم مشهود واهل سنان وعناني، أهل ماقف وأهل شيمة وأهل نخوة وأهل فزعات، وأهل فعل إني نومسنا مع القاصين والداني، ألا يا هاج سينا ولني الندر من الجزلات، عسل جرها المنشد تناسب كل الألحاني، أبيها تنعش السامع وبيها تطرب الشاشات، وبي لا سمع وبي لا قلتها قال المشاهد يسلم لساني. وسلامت. أما الآن مع تكريم المشاركين في الحفل، المنشد درموح بن مقعد السبيعي، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور، يستلمه بالنيابة عنه الشاعر ثعلي بن غزاي أبو كتيفة المحياني. الشاعر دخيل بن غنام الأكلبي، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور، قعود أشعر راعي الشعل نادر بن جازي بن عور، وذلك بمناسبة قصيدته في الشعر. القارئ الشيخ سعيد بن بريد الرمالي الشمري، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور. الشاعر محمد بن بادي الحربي، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور. الشاعر سبتي العويد العنزي، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور. الشاعر والمنشد محمد بن حمدان الجلاوي، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور، قعود أشعل على البحير طيحان بن رائع الشعل نادر بن جازي بن عور، وذلك بمناسبة قصيدته في الشعل. الشاعر صالح بن غزاي أبو كتيفة المحياني، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور. الشاعر ثعلي بن غزاي أبو كتيفة المحياني، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور. منير ها. الشاعر عبد الله بن جزل وبيض، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور، قعود أشعل على البير طيحان من راعي الشعل نادر بن جازي بن عور، وذلك بمناسبة كثرة قصائد الشعل. الشاعر سعود بن فهد بن عور المحياني، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور. الشاعر عبيد بن سلطان بن عور المحياني، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور. الأستاذ منير بن فهد بن مصلح المحياني، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور. درع مقدم لقناة الساحة، وذلك لتغطيها المميز والفعال لحفلنا الكريم، من الشيخ جازي بن حديجان بن عور، يستلمها الأستاذ منير بن فهد بن مصلح المحياني. الشاعر ممدوح العطياني، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور، يستلمه بالنيابة عنه الأستاذ منير بن فهد بن مصلح المحياني. هذا أنا. المنشد نجم الفلكور فهد القرني، درع مقدم من الشيخ جازي بن حديجان بن عور، يستلمه بالنيابة عنه الأستاذ منير بن فهد بن مصلح المحياني. درع تكريم للمذيع محمد بن ناصر الجريد من الشيخ جازي بن حديجان بن عور، يستاهل التصفيق. حضورنا الكريم، مشاهدينا الكرام، شكرا لكم من القلب، آمرين أن نكون قد وفقنا في ضيافتكم وفي حفلنا هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن عندنا شيلتين، الشيلة الأولى من كلمات الشاعر ثعلي بن غزاي أبو كتيفة، يلقيها المنشد درموح بن مقعد السبيعي. أحلى الليالي بلانا تجمعنا، والطير غنى بسعد موانا، ولن وسهلا بالذي شرفنا، والطيب والترحيب باستقباله، والطيب والترحيب باستقباله، ويلا عسى في حفلنا تسعد.